شلونكم؟ وياكم مقطع جديد وحنلعب تحدي. عجلة. الحظ. ان شاء الله يعجبكم التحدي حتى نقدم لكم اشياء جديدة. جديدة ان شاء الله. ضغطوا like. والاشتراك، والشباب بقى 15 يوم للمدرسة. يعني شنو اذا خايف؟ خايف حمودي. واذا بقت 15 يوم شنو السبب يعني؟ واذا بقت 15، ها، دقوا like وضغطوا اشتراك، ايه، واشتركوا بالقناة. انت ليش خايف من بعد 15 يوم؟ انت مو شاطر وذكي؟ لا، احتب للمدرسة. عافية. يلا يا حبايب، احنا نحبكم. هواية، وحطوا like واشتراك وتفعيل الاشعارات. يلا شباب، حنبدي. يلا، عجلة الحظ لمكونات البيتزا. بس احنا مودي البيتزا مالته كبيرة الدومي، لا تلعبون بالعجينة ماما. وهذه العجينة الصغيرة الأدومي باشا، وهذه المكونات. شنو هذه المكونات؟ قشطة، وهذه خردل وجيلاتين، بيض مقلي، زيتون أسود، شطة، كاكاو، باقلاء وحمص وزيتون وفلفل، وهنا فطر وشيبس. مكونات غريبة طبعا، مو كل واحد حياكلها. وهذه هماتين الصلصات، وهذه الجبنة، وهذا الفلفل الأخضر والذرة، وهذا اللحم الدجاج. وهذه حمودي مستعد؟ شنو معنوياتك من شفت هذه المكونات؟ شنو رأيك؟ شنو حلوة؟ طيب، أقول يعني إذا خلينا على العجينة بيض مقلي وكاكاو حتاكله؟ أكيد. ترى اكو عقوبة اللي يخسر وما يتغير، يعني من حيختارها بعجلة الحظ ما تتغير المكونات، ماشي؟ يعني البيتزا تخلي عليها حمص مثلا وباقله طيبة؟ طيبة؟ ما اعتقد طيبة، انا ما ضايقته. هذه عجلة الحظ مالتنا المتواضعة اللي حي يفرها، وهذه فلفل والحمص وهذا الجبنة وفلفل أخضر وبيض وكاكاو وشيبس، كل المكونات الموجودة عندنا كتبناها هنايا بهذه العجلة مالتنا المتواضعة اللي سويناها. حيبدي منو؟ منو يبدي؟ منو يرفع ايده؟ اول واحد حيبدي حمودي، حتى بلكي يخسر. تعالي عيني ساعدينا، تبقينها على 60 وهو حيفرها. يلا يا شباب، فرها قوي، الزميل هي حتى يفرها قوي. ايه، هي هالشكل، فريها هالشكل. واحد، اثنين، هيك تفرها. باوع لي انا هيك بهذا اصبعك. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، يلا علي. عافية عافية، احسنت. شوف شلون يعرف، اقوى. لا، مرة ثالثة، اثنيناتهم اثنيناتهم. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، عافية. قشطة، حمودي طلع له قشطة. يلا يا حمودي، تفضل هاي القشطة، تفضل. يلا اخذ خاشوقة، تفضل. حمودي بعد بالقطة. طيب، القشطة لو مع البيتزا؟ بعد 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 بعد، يلا حبيبي، بعد اكثر اكثر، شوي شوية بعد اكثر، يلا حتى نشوفك تاكلها لو لا. مو انت لوتي ما تاكلها. يلا، هذه القشطة انتهينا من عندها، نرفعها. ارفعي لي اياها عزيزتي. عافية يا حمودي، كان قوي الشخصية وكله ثقة. شنو معنوياتك؟ قشطة طيبة مع البيتزا؟ ها، انت شو تقول؟ بالاخير. بالاخير تبين. يلا، الان العجلة المن؟ أنا. الحبو الأدومي، نرجعها لل60. أنا. تعالي من نايا ساعدي ماما. عفا عفا اخي، عفا عزيزي، يلا تعال ساعدي. شيبس، طلع شيبس. لا لا، شيبس هذه، طلع الأدومي الشيبس. يلا تفضل، اذا تحب تكسره وتخليه له هالشكل هو كيفك. بقي هيتي. يلا، حياكلونه نصه. عافية عافية. حتكون منو نشوف شكل البيتزا منو احلى، رأي ترتيبه، المكونات متناسقة، اهم شيء هذه. يلا كافي يا شباب، نرفعه. حمودي اكل، ادومي اكل، اخذ من عنده شوي، خليه هنا. يلا خليه يمكم، اكلوه اكلوه، هذه الكم. يلا جائزة. يلا يلا يا حبايب، اقعدوا. عافية بأدومي، صفقوا لنا، نختار شيبس. يلا حمودي، الآن الحمودي خلي أمامي، أمام الشاشة، اقلبها هيجي، دورها علي، دورها علي، دورها، باوع لي مامي. هي هالشكل. رجعي، يلا فرها، واحد، اثنين، ثلاثة. هم شيبس. يلا يلا، تقدر تاخذ من عنده تخلي، يلا ما يخالف، هاي مساعدة. حمود هذا اكل. حمودي، يلا يا بطل، يلا رتبها مالتك البيتزا، رتبها. عفية، شوف حمودي دوم شلون يساعدك. عفية عفية بالبطل، عفية. خلي. خلي اشياء حلو حتى المكونات البقية تتناسق، الالوان حلو. عافية الدومي بطل. ها الدومي، okay هسه انت مرتاح لان واحد بواحد؟ إيه. يلا، الان حيفر على العجلة منو؟ ادم. تفضل يا ادم. يلا ادوم، فرع اسرع اسرع، اقوى اقوى اقوى. ماما ما اريد غش، اقوى. لا تساعده ماما. نرجع هذه ال60، وقفيها زين. عافية، اقوى. اوه يا خطية، حمص مع باقلاء. شوف دومي عم يضرب على راسه. ايش فيك قدومي؟ ترى طيبة الاكلة يعني ان شاء الله. يلا تفضل، بالخاشوقة بالخاشوقة، الخاشوقة وايدك. يلا يلا، خلي ساعدي، يلا ساعدي. يلا شيلي الباقلاء هيك، شيلها، رتبها انت بيناتها. عافية عافية. حمودي، هاي الاكلة شنو؟ بيتزا ام الباقلة ام اللبلبي. عافية، احسنتي، عافية. لا. ايه، ولازم تاكلها هاي ترى، مو تقول لا، تحصل عقوبة اذا ما تاكلها. نحرقها. ايه طبعا، نشويها اكيد. بعد بعد، رتبيها حتى تصير بيتزا مال ادومي اجمل من حمودي. يلا بعد بعد يا شباب. نحكم على شكل. ايه لازم، والتذوق، الشكل والتذوق اهم شيء. ارفعي هذا بعد، احسنتي. يلا الان حمودي اخذ العجله، كافي كافي حتى تبهذلنا. اخذ العجله. يلا يا شباب، طبعا احنا المتكرر ما راح نعيده. تفرها مره ثانيه، عدلها على ال60 يا بطل، عدلها على ال60. 60 وينها الدوم؟ حمودي، 60 ماما، علي هنايا، ترى هاي 60 حبيبي، انتبه انتبه. يلا هنايا افطر. عافية، هي من مكونات البيتزا الحقيقية. تفضل، عافية يا بطل، عافية. يلا يا بطل. طيب. طيب، هم زين. طيب، هو الفطور هذا من مكونات البيتزا، اما اللي خارج البيتزا الحمص والباقلة هذه ابدا ما راهمه يعني، مو حمودي؟ الله، صارت تخبل. هذا الجبنه، جبنه مالت البيتزا. يلا الان الادومي، يلا يلا عيني تعالوا. يلا ادومي، انا حزم لك اياها بشكل قوي. يلا انت فرها. لحم الدجاج طلع الادومي، لحم دجاج اللي يحبه. تعال من نايم، تعالي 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 تعالي، خاشوقه. عافيه الدومي، اقعد بمكانك حبيبي. الدومي شو ما متفاعل؟ اريد صوت عالي، صوت عالي. عافيه بطل. بعد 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 بعد، الخاشوقه. اي يلا، هو بالايد افضل طبعا. شوف حيصير تخبل، باقله وحمص اللي هو لبلبي مع لحم. كافي، لان حمودي لازم نضيف له خطيه، اذا طلعت له نعطيه لحم حتى تصير شوي بلكي طيبه. يلا الدوم حمودي، خلينا نحولها لل60. تعالي ماما. اي عافيه، يلا ثبت ثبت، اقوى. ها، اكو غش بالموضوع، يريد لحم. حثبتها الك كلش قوي. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. ايش طلع؟ فطور. هذه عندك، عيدها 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 مرة أخرى. يلا يا حبيبي، منو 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 منو؟ جبنة. عافية، من مكونات البيتزا الحقيقية. عافية عليك يا بطل. شوف شلون يصفق لك، شلون حباب. يلا يا بطلة. طبعا هذه ايه، طبعا الجبنة دائما نعاني من عندها. هذه بيتزا الدومي، تشكيلتها حلوة، وتشكيلة حمودي بعد هي فاهية لحد الآن. لا، شنو؟ okay، عادي عادي، حلو حلو. بعد دوم يرقص مكيف، اول مرة الدوم ما راح يبكي وحيخلصها. كل كل، طيبة طيبة، بها حمص عادي، بمفيد مفيد، بقوليات مفيدة. يلا يا بطلة، كافي كافي، يلا خلصتي، كافي. يلا حتى نبقي شوي الأدومي من عنده. يلا العجلة، العجلة وينها؟ اعطيني اياها، خل ارتبها. عافية، الزمها الزمها عدل. يلا ادومي، واحد، اثنين، ثلاثة، فرها. شنو طلع؟ فطر فطر، حيضيف الدومي فطور. عافية، جيب لنا اياه الفطور، راح نعيده لين حتى تصير مكونات راقية جدا. انا خايفة عليكم من الفلفل الحار والزيتون، بس هاي الكاكاو مع البيتزا شوية حالة غريبة، مو؟ هذا كاكاو؟ ايه، كاكاو يخبل. يلا، هذه المكونات. هسه شنو مكونات بيتزا حمودي؟ الشبس او الشيبس والجبنه والفطر مع وقشطه. قشطه نسيناها، قشطه اول شيء. كافي. هذه لحم دجاج وفطر وباقله وحمص مع باقلاء ومع الفطر. الان الادو حمودي، بيدك العجلة حبيبي. يلا، اقوى شيء، اقوى شيء، حتى تطلع لك اشياء غريبه. اوه، فلفل مع الزيتون الحار. هذه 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 انا اجيب لك اياها عمي، انا اجيب لك اياها، انا اجيب لك اياها. فل من هون. شوف ادومي. بس هو. يلا يلا، كافي، يلا كافي. ماشي ماشي، يلا لا تاكلها. كافي كافي، عفوا عفوا عفوا. ادو حمودي، خليها بس الشكل. احنا حبيبي لا تخاف، ما راح اخليك. وحمودي طبعا ما قبل على المكونات، ضاج، بس ان شاء الله هي البيتزا مالته تكون اطيب شيء ان شاء الله. يلا ادومي، رجعي لل60. طبعا شكل الفلفل والزيتون على بيتزا حمودي في شيء. ايه، يلا ما عليك. يلا فر فر ادومي، اقوى شيء فلفل مع الزيتون. لا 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 لا، فلفل مع الزيتون، نطي فلفل مع الزيتون. يلا يا شباب، هذا فلفل مع الزيتون. يا ادومي شرد. اي طبعا، خلي الادومي كثير لان ادومي حباب. ادومي لا تخاف، تعال تعال اقعد بمكانك، ما يخالف، لا تاكله، انا اكل الاشياء اللي تحبها. تعال اقعد، استريح استريح، استريحوا. ادومي ادومي، باع معاني وش ايش بيك معاني؟ ايش بيك ادومي؟ ليش ضجت؟ ماكو شيء، ليش ضايجين؟ ترى عادي عادي عادي، تاكلوها تاكلوها، عقوبة عليكم تاكلوها. يلا يا شباب، عجلة الحظ، رجعية لل60. اوقف، خلي ترجعها ماما. يلا، شنو معنوياتكم؟ هابطة؟ الدومي، شنو معنوياتك؟ اكو واحدة منها. تاكل لي واحدة منها؟ يلا ذوقي. كاكاو. زيتون اسود، زيتون اسود. لا، على الحمرا احنا نمشي. زيتون اسود، زيتون اسود على الحمرا، زيتون اسود حبيبي. يلا، زيتون اسود اطيب شيء، هو من مكونات البيتزا الحقيقي طبعا. يلا يلا، عادي، مشي مشي. يلا الدومي، الدومي كيف يطلع له زيتون طبعا. يلا كافي كافي، يلا عاشت ايدك الدومي. الان الادم. يلا يا ادم، وين عجله الحظ؟ تفضل. طبعا لحد الان لحظه الدومي، لا تبدي لا تبدي الدومي، اصبر لي. مكونات حمودي البطل: قشطه مع فطر مع زيتون مع فلفل مع زيتون حار جدا. وهنايا المكونات مشبعه، شيبس، هناك هم شيبس انا نسيته، وهنا زيتون وباقله و حمص مع لحم الدجاج مع زيتون الحار والفلفل. يلا الدومي. يلا، let's go. الدومي، شنو طلع له؟ فطر. لا، عيدها ماما، عيدها. هذه اعطيناك اياها بالبدايه. مرة ثانيه، اقوى. زيتون اسود، زيتون اسود. يلا نطي مثل اخوه زيتون اسود. عافية يا بطل. زيتون اسود طيب كلش مع البيتزا. خليه ياكل. يلا بالعافية حمودي، يلا عافية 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 عافيه. حسوي لكم عقوبه بالاخير، اللي ما طيبة مالته البيتزا، ماشي، اللي المكونات غير متجانسة ياكلها غصبا ما عليه، وهي نيه طبعا. يلا يا شباب، الان الحمودي، رجعي لل60، رجعها لل60 ماما العجله. احسنت يا بطل. واحد، اثنين، ثلاثة، اقوى شيء. عافية. افطر. لا، عيدها، لان هاي خلينا افطر احنا. مرة اخرى عدلها. أوه، ذرة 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 ذرة. الان الحمودي هذه الذرة، او مو الذرة، لا العفو، بيض مقلي، بيض مقلي. الادو الحمودي اللي هو هذا بيض مقلي. تعال بالله، خليها مع المكونات يا شباب. شوف الدوم فرحان، ليش فرحان؟ ترى هي اطيب شيء هو البيض المقلي. بهدية شنو هذه وياها؟ شنو ادو حمودي؟ يا باوعي شلون حلوة بيها. جيبيها جيبيها، اعطيني اياها حبيبتي. شلون اشياء حلوة. هاك اكلها، يلا اكلها، انطيها، خليها ياكلها. دير بالك بيها مي. خليها هنايا بالطاوة عبالك مال بوبجي. wow، خبول. كلها يلا حمودي، واحد، اثنين. لازم تضيف هاي عليها، تفتحها. تعال افتحيها عيني، المساعد مالتنا. ندخل. اي، اصبر اصبر. انت فرحان بهذا الانجاز؟ ها حمودي، تكيفت لان طلعت لك بيضه؟ لا. ليش؟ ايش قد شو اسمه معقد ابو ادم يلطم، ليش تلطم؟ هذه حمودي اكل هاي. طيبه، تخبل. لا، طيب. لا، حلو، بيها مي، بيها مي. ترى تلزمها من يا ماما، تلزمها من نايه مثل الطاوه مال بوبجي. يلا هاك، يلا خلي تضيف لك اياها. شو بالله؟ wow، طيبه، تخبل. يلا اكلها كلها كلها كلها، واحد، اثنين. شنو بيها تفاعل، بيها صوت، تتفاعل المادة. يلا اكلها بسرعة، واحد، اثنين، ثلاثة، واحد، اثنين، ثلاثة. بلعها، ما تنبل. صبنا حمودي، صبنا. صفقوله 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 صفقوله، لان قوي والله، تحدي قوي هذا. هذا شيء غريب، البيضة لحد الان بيها صوت طق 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 طق، ما اعرف شنو دا يتفاعل، عباك تتقلى يعني. سبحان الله، بالطاوة مالتنا بالعراق بعد بيها صوت لحد الان. حمودي، هذا اكتشاف رهيب انت اكتشفته طبعا النا. طبعا هذه ما نعرف شنو المادة اللي وياها، هذه هي اللي تسبب هذا الصوت. يلا تفضل، يلا الان الادومي. يلا عادي، خليها حتى نقول هاي بيضة المقلية. خليها، لا لا، خليها الورقة حتى نقول هذه بيضة يلا الدومي، الدومي، السحبة إلك ماما. واحد، اثنين، ثلاثة، على جهة حمودي. أوه! شنو طلع بالله؟ الذرة، الذرة. أحسنت يا الدومي البطل. يلا العجلة الدومي. لا، الحظ، عجلة الحظ مو الضرب. ذاك اليوم من سوينا له مال عجلة الضرب. يلا ضيفي له ماما الذرة. الله، المكونات رهيبة، شكل متناسق، الألوان فد شي خرافي، سيمائية موجودة، سيمائية بالألوان. يلا تعالي، يلا الآن العجلة المن؟ حمودي باشا. يلا يا حمودي، حمودي اختار فد أشياء قوية. يلا يا حب بطل، يا بطل، إن شاء الله، إن شاء الله يطلع لك هذا اللي تريده. حمودي خطية، لحد الآن أنا مقهورة عليه. يلا تفضل. ماكو، ما نقول لك. يلا. كاكاو وين؟ يلا يلا. يلا بسرعة، يلا، let's go. ايه، لا لا لا، ايه، يلا فر قوي قوي، واحد، اثنين. اوه، فلفل مع الزيتون هاي. خلينا، لا، خلينا نعيدها، عيدها واخر ايدك. جبنه خلينا، اختار بعد. زيتون اسود هم خلينا، صح. ذره ذره ذره، طين ذره. لا، ما خلينا الذره، بس الادومي خلينا الذره. يلا. هاي حيصير متناسق. يلا، لا تخليني هواي، ما يحب هواي. هاي عاشت ايدك، هاي كافي. يلا عافيه حمودي. حمودي، هسه تقدر تحكينا عن مكونات البيتزا مالتك؟ يلا قول لي، يلا عدد لي اياهم، عدد لي اياهم. زيتون اسود والشيبس والفطر والقشط، العفو، والقشطه. يلا الدومه، تقدر تقول لنا شنو شنو؟ باقله ولبلبي وذره وزيتون اسود، يعني فد مكونات غريبه عجيبه، ولحم دجاج. يلا عيني، خلي الدوم الان، عجله الحظ الادومي. وين هذا كاكاو؟ لا. هذا كاكاو؟ هذا كاكاو؟ اي، ما اعرف. يلا ارجع، يلا بسرعه. يلا. فلفل اخضر، عافيه يا ادومي يا بطل، تفضلي. اي، هاي من مكونات البيتزا الحقيقي. طبعا اجتني فكره كلش غريبه، بنهايه المقطع اقول لك اياها. فلفل اخضر. يلا جيب. عدلها لل60 يا بطل. no، هذا اكلت اي واحدة من الكاكاو. ايه. ما اكلت. اوه، ادو حمودي، الان ايش طلع لك؟ عافيه، كاكاو، جيبه. لا، انا هسه يطلع لك كاكاو ان شاء الله. انطيه اياه. خليه ياكل. انطيه اياه. لا، مو كلها ماما، انت خليه بايدك شويه من هاي ايدك الكريمه. تفضل، عافيه، رشها رشها هيجي، انشرها انشرها بكل مكان، حتصير حلو شكلها وضعها. اللي هي واحد. عافيه يا بطل، كافي. يلا يلا، بعد شويه. يلا يا حبيبي، اعطيني اياها، يلا. لا. هسه انت مرتاح؟ خطيه. ايه، okay، يلا اخذ شويه وانطيني اياها. يلا حباب، هذه صار بيها كاكاو. بيتزا بيها كاكاو، فهاي شغله عجيبة اني. حمودي يلا اكل ماما، ماشي. اي هسه تطلع لك كاكاو ونخلي، ماشي. يلا ادومي اختار، يلا اختار اقوى، يلا خليه عادي بحضنه. ايش طلع؟ اوه خطيب باقله، هم طلعت الباقله، غيرها غيرها، يلا فور. غشاش. هاي شنو ايش طلع لك؟ هاي ذره، ذره طلعت لك قبل شويه. كاكاو. دور كاكاو وينها؟ ما وين تقول؟ وين كاكاو؟ لا بعد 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 بعد. دودو. بعد خطيه، ساعده حمودي، ساعده حمودي. لا بعد، هذا بيض مقلي. بيض مقلي، تعال انطيه بيض مقلي. خليه يلزمها، يلا فقط الزمها الزمها زمها بيدك وانطيك. حبي الزعل طبعا، حمودي ادوم الزعل لين طلعت لها هاي البيضة اللي ما يردوها. اثنين وبيد البيت. يلا هاي البيضة يمك، okay؟ يلا لا لا حرام، نعمة رب العالمين. يلا جيب حبيبي، اعطيك اياه حبيبي. يلا حمودي هذا اخر شي تختاره لان كل شي اختاريت انت. يلا ايش طلع؟ اوه فلفل اخضر، يلا خلي فلفل اخضر. لا عادي. لا فلفل اخضر هو مال البيتزا، مكونات البيتزا. طبعا هذا مخليه كاكاو بدون ما فهم ولا معرفة. يلا حمودي يلا يا حمودي، عافية بطل بطل. الآن طبعا الجماعة أكلوا كل شيء اللي يحبونه، طبعا هو مخالف لتعليمات البيتزا، لأن هاي ما شايفة أني بيتزا عليها شيبس وكاكاو، وهنا الجماعة جابوا خبط الدنيا كلها. يلا العقوبة الصارمة اللي مكونات البيتزا الحقيقية ما موجودة ببيتزا آدم، يعني الدوم اللي خسر. العقوبة الحاسمة القوية الضاربة الأدومي لازم ياكلها وهي نية. يلا يا آدم تعال كل بيتزا مالتك وهي نية. هسه انت اكل وبعدين. انت مو دائما بالله اكل، يلا اشياء اللي تحبها اكلها من البيتزا مالتك. شو تحب تاكل؟ كاكاو؟ هاي يحب الدجاج، حلو اكل. يلا حمود يلا اكل الاشياء اللي تحبها من البيتزا، حتى اذا شوف شنو حيفرغ من عندها، شنو المكونات اللي تحبها. ها شيبس يحب يلا بسرعة حمودي ما قابل على اي شيء طبعا. يلا يا ادومي، منو اطيب من الثاني؟ منو اطيب بيتزا من الثاني؟ مالتك طيبة؟ طيبة. يعني اثنيناتكم فزتوا؟ يلا يا شباب ان شاء الله عجبكم المقطع. ها يلا احب، يلا like واشتراك واشعارات، وبعد شنو؟ احنا نحبكم كلش، ان شاء الله نقدم لكم تحديات ومقاطع جديدة تعجبكم وتنال رضاكم. يلا يا شباب، وين حمودي؟ انتبه لي باوع. يلا bye bye، نشوفكم بخير. يلا ادومي bye bye، قولهم bye bye يا شباب، احبكم، دزوا لهم بوسات. يلا اشتركوا يا شباب لطفا منه. يلا bye bye.